لا اله الا الله، لا اله الا الله. اوس يا ولدي. ها جد. ها وش له القرية ساكتة وفاضية؟ يا جدي هذه القرية حكايتها حكاية. وش به؟ أنا أقول لك يا جدي، اسمع مني يا جدي واسمع حكاية هذه القرية. شوي شوي لا نطيح يا ولدي. تقطب تقطب يا جدي تقطب. يلا يلا يلا. لو يا جدي. ها شايف هذول الناس؟ ها هذا اللي مكسور. وش به؟ هذا يا جدي كان في سيارته ودائما يسرع ومتهور، والحين هو مكسور. لا حول ولا قوة إلا بالله. تعال أوريك شيء ثاني، تعال. لا إله إلا الله. يا جدي. ها شايف هذا اللي بالسجن؟ إيه هذا اللي بالسجن. وينه؟ يقول له أبو ريشة. هذا إيه وش به؟ هذا يا جدي جالس على الجوال ومسرع وقاطع الإشارة وصدم له واحد ومات، والحين هو مسجون. لا حول ولا قوة إلا بالله. هذه القرية حكايتها حكاية يا جد. لا إله إلا الله. يا جدي. شايف هذا اللي على الكرسي؟ إيه هذا إيه وش به؟ هذا وايل الزهيري. لا إله إلا الله. مسكين جاي من دوامه والإشارة خضراء له الإشارة من حقه، وجاء واحد مقاطع إشارة الثانية ولخ الباب وشاله هو والسيارة، والحين الرجال مسكين مشلول، واخوه فارس اللي يسوق صار مشلول. لا حول ولا قوة إلا بالله. دنيا يا جدي دنيا. الله يكفيه جرة يا ولدي. جدي شايف هذا؟ شايف هذا؟ وش به بعد؟ الطويرش. اي وش به؟ هذا كان في طريق المشاة. تعرف طريق المشاة اللي ساحبين عليه نص السواقين؟ إيه اللي قدام الخطوط اللي زي لعبة البربر. اي هذا كان يمشي وكان من حقه انه يعدي طريق المشاة، وجاء واحد قاطع الاشاره وهو جالس على الجوال وانتفه، والحين هو رجله مكسوره. لا حول ولا قوة الا بالله، العالم كله متكسره. يا جدي باقي ما شفت شيء، هذا حال القرية مع السيارات. لا اله الا الله، الله يكفينا شر السيارات. مساكين يا جدي، تقطب لا تطيح. انا بداك يا ولدي، شوي شوي لا يجينا حادث حنا بعد. شفت هذولا؟ اي هذولا يا جدي. اي ولدهم ميت. لا شفت الرجال اللي بالسجن؟ ايه الرجال اللي قلنا لك ابو ريشه المتهور. ابو شيشه؟ ما هو بشيشه، ريشه. ايه دبع ولدهم ومات، والحين هم حزنانين مساكين وبالعزاء. لا حول ولا قوة الا بالله. دنيا يا جدي دنيا. الله يكفينا شر. تقطب زين يا جدي، انا فداك تقطب. يا ولدي شوي شوي لا نطيح. امسك يا جدي بس امسك. الله يا جد، الله يا جدي. شايف ان هذا؟ لا حول ولا قوة الا بالله. وش بدا بعد؟ والله انا زيك يا جد، منبلش فيه ولا انزل انا فداك. هذا الرجال ما ادري لا اله الا الله. ترى ذا اول مرة اشوفه في القرية. تعال، هذا اول مرة اشوفه في القرية يا جدي. من انت يا طيب؟ طايحة من طيارة بعد ولا وش به؟ دقيقة يا جدي، انا زيك. ما من انت؟ يا الله وش احكي لك وش اقول لك، تعبنا. قول يا الغالي. فقدنا ناس كثيرين بسبب الحوادث وبسبب السرعة. ايوه تعبنا والله تعبنا. كم ابو قاعد يبكي على ولده، وكم ام بعد قاعده تبكي. طيب تعبنا من المثاليات والكلام الكثير، تعبنا. طيب ايش السبب؟ والله ما ادري، نقول سرعه، نقول قطع اشاره، نقول تجاوز النظام، وش نقول وش نخلي؟ تعبنا وحنا نتكلم بكل الاساليب. نبغى اسلوب جديد، نبغى نشوف حاجه. بس يا الطيب اسلوب جديد؟ اركض انا في بيتك، جايك انا ابو الاسلوب الجديد، بس دي اللي تبغاه. خلنا نشوف. ابشر، تعال يا جدي. وش عندك؟ ننصح ذول الناس انا وانت. وقف هنا يا جدي، انا فداك. إيه؟ وقف وقف. وش بتصدم انت؟ لا يا جد، نصيحتي جديده ان شاء الله، طيب اذا ربي طول عمرنا. يا عيال! ها وش بك؟ اصبر يا جدي. يا عيال! لا اله الا الله. يا عيال! لا. وينكم يا عيال؟ جايكم انا الحين. وين؟ وين؟ السيارة، يا سواق السيارة، لا تسرع اركض وهدي. هو يلا، لا تسرع اركض وهدي. هو يلا، ولا تعدى الإشارة، ولا تعدى الإشارة، الأحمر يعني لا تعدي. هو يلا، الأحمر يعني لا تعدي. هو يلا يعني لا تعدي. يا سواق السيارة، يا سواق السيارة، لا تسرع اركض وهدي. هو يلا، لا تسرع اركض وهدي. هو يلا، لا تعدي الإشارة، لا تعدي الإشارة، الأحمر يعني لا تعدي. والله الأحمر يعني لا تعدي. هو يلا، الأحمر يعني لا تعدي. افهم يا طيب، افهم. هو يلا، القيادة شطارة، القيادة شطارة، ما هي علامة تحدي. هو يلا، ما هي علامة تحدي. هو يلا، لا ركبت الغمارة، لا ركبت الغمارة، أحس إنه ما حد قدي. شرب أنا شرب. هو يلا، أحس إنه ما حد قدي. هو يلا، يا سواق السيارة، يا سواق السيارة، لا تسرع اركض وهدي. هو يلا، لا تسرع اركض وهدي. هو يلا، لا تعدي الإشارة، لا تعدي. هو يلا، الأحمر يعني لا تعدي. والله يا غالي لا تعدي انت. هو يلا، كل شارع وحارة، كل شارع وحارة، لا تقفوا ضدي. عجيب العيد، عجيب. هو يلا، لا تقفوا ضدي. هو يلا، في عمود الإنارة، في عمود الإنارة، صدمت ضمني خدي. هو يلا، صدمت ضمني خدي. هو يلا، يا سواق السيارة، يا سواق السيارة، لا تسرع اركض وهدي. هو يلا، لا تسرع اركض وهدي. أهلك في البيت يستنوك يا غالي، لا تتسرع. لا تعدي الإشارة، لا تعدي الإشارة، الأحمر يعني لا تعدي. والله يا غالي لا تعدي. هو يلا، الأحمر يعني لا تعدي. سيب الجوال، سيب الجوال عنك. خذوا هذه العبارة، خذوا هذه العبارة، أنا أسمح من جدي. جدي. هو يلا، أنا أسمح من جدي. هو يلا، القيادة شطارة، القيادة شطارة، ما هي علامة تحدي. افهم. هو يلا، ما هي علامة تحدي. هو يلا. يا سواق السيارة، يا سواق السيارة، لا تسرع اركض وهدي. خليني قدام يا طيب، لا تسرع اركض وهدي. هو يلا، لا تعدي الإشارة، لا تعدي الإشارة، الأحمر يعني لا تعدي. هو يلا، الأحمر يعني لا تعدي. هو يلا، هلا هلا. okay كذا يا شباب، امورنا في السمباتيك. الصراحة ترى ما هي كويسة ولا هي بزينه، انتبهوا بسياراتكم واتركوا عنكم الجوالات والدنيا لاحقين عليها. ونعيد. لا امزح. شكرا تفاعلكم. هو يلا، ما قضت. في الزبالة، في الزبالة. لا.